سلام شباب، نتمنى تكونوا بخير. غادي نكملوا مع الكالكول د ليميت. عندنا هنايا 3 فورم انديتيرميني دو تيب 0 sur 0. نبداو بلا بروميير ليميت. La limite lorsque x tend vers 1 de x carré moins 3x plus 2 sur x moins 1. هنايا من تنرمبلاسيو x ب 1 كنلقاو 0 على 0 فورم انديتيرميني دو تيب 0 على 0. في هذه الحاله هذا خاصنا نسامبليفيو داك لو تيرم اللي تيعطينا 0. هنايا شنو اللي تيعطينا 0 هو x موان 1. من تنرمبلاسيو x ب 1 هذا تيعطينا 0 وهنايا كاين x موان 1 كاشي في هاد ليكسبرسيون هذا. اول ايطاب خاصنا نفاكتوريزيو x كاري موان 3x بلس 2. هنايا كاينين دي ميثود بزاف. غادي نبداو بالميثود ديال راسين. غادي نحلو ليكواسيون x كاري موان 3x بلس 2. قلنا البروميير ايطاب هي نكتبها هنايا، خاصني نفاكتوريزي x كاري موان 3x بلس 2. تنحسبو الدلتا. الا كان الدلتا بوزيتيف كنجبدو لي راسين x1 x2 والفاكتوريزاسيون كتكون هي x موان x1 x موان x2. او بيسكو حنايا غونبلاسينا x ب 1 لقينا واحد الراسين اللي هي 1 يعني راه كاينه x موان 1 راه غادي تسامبليفيو. ما عليناش الدلتا هو شحال؟ هو 9 موان 4 فوا 2 اللي هي 1. الراسين الاولى هي 3 بلس 1 سور 2 x2 3 موان 1 سور 2 اللي هي 2 و 1. دونك الفاكتوريزاسيون غتكون هنايا هي 1 هي x موان 1 فوا x موان 2. غادي نرومبلاسيو هنايا هي الليميت لورسكو x tend vers 1 x carré moins 3x plus 2. هذه الفاكتوريزاسيون ديالها هي x موان 1 فوا x موان 2 على x موان 1. قلنا داك لو تيرم اللي تيعطينا الزيرو هنايا هو هاد x موان 1 ديما خصنا نسامبليفيو به. ها هو مشى. هي الليميت لورسكو x tend vers 1 ديال x موان 2. هنايا رومبلاسي وتعطينا موان 1. نشوفوا لا دوزيام ليميت. La deuxième limite, on a limite lorsque x tend vers 3, 2x carré moins 7x plus 3 à x moins 3, une fonction rationnelle. من كان remplacer x ب 3 تتعطينا فورم انديتيرميني. هنايا 3 او كاري راه هي 9 فوا 2 18 بلس 3 هي 21 و 7 فوا 3 راه 21. Donc il s'agit d'une forme indéterminée de type 0 à 0. باش كنحيدو لا فورم انديتيرميني قلنا كنسامبليفيو بداك لو تيرم اللي تيعطينا الزيرو. هنايا شنو اللي تيعطينا الزيرو هو هاد اكس موان 3. من تنرومبلاسي اكس ب 3 هاد اكس موان 3 كتعطينا زيرو. دونك خاصني نسامبليفي بها. غادي نبدا ليميت لورسكو اكس طون فير 3 2x كاري موان 7x بلس 3 على اكس موان 3. قلنا خاصنا بما ان من كنرومبلاسي هنايا ب 3 وكنلقى زيرو راه خاصني نفاكتوريزي هاد ليكواسيون هادي. باش نفاكتوريزيو هاد ليكواسيون هادي دو دوزيام دوغري درنا لا ميثود دلتا. دابا نوريكم واحد لا ميثود تري سامبل. عندنا 2x كاري موان 7x بلس 3 عاود من كنعوضو ب 3 راه تلقاو هادي كتساوي زيرو. يعني هذه كتساوي x موان 3 فوا كنشوفوا هنايا شنو هو العدد اللي غنضرب في x ونلقى 2x كاري. شنو هو العدد اللي غنضربو في x باش نلقى 2x كاري هي 2x. وكنشوفوا عاوتاني شنو هو العدد اللي غنضربو في موان 3 باش نلقى 3 هي موان 1. ها هي الفاكتوريزاسيون ديال هي الليميت لورسكو x طون فير 3 ديال x moins 3 fois 2x moins 1 sur x moins 3. أنا قلت لكم ديما خاصني نفكر نسامبليفي بلو تيرم اللي تيعطيني الزيرو اللي هو x moins 3 هي الليميت لورسكو x tend vers 3 2x moins 1 2 fois 3 6 moins 1 هي 5.
نشوفوا هذه limite lorsque x tend vers moins 2 ديال 2x carré plus 3x moins 2 sur x plus 2. حتى هي forme indéterminée de type 0 على 0. ديما قلت لكم خاصني نفكر باش نسامبليفي بالاكسبرسيون اللي تعطيني 0. انايا لوسكو جو رومبلاس x بار موان 2 شنو هو لو تيرم اللي تعطينا الاكسبرسيون اللي كتعطينا 0 هي x بلس 2. دونك خاصني نفكر نسامبليفي بها. وهنايا من كان رومبلاسي x بوان 2 في الفوق في النيميراتور راه كنلقاها 0، يعني هذا البولينوم هذا راه تيتفاكتوريزا ب x بلس 2. غنشوفوا هاد لا ميثود الثالثه ديال لا ديفيزيون يوكليديان 2x carré plus 3x moins 2. كنشوفوا شنو هو العدد اللي غنضرب في x باش نلقى 2x carré هي 2x. انايا تنضرب 2x في x غتعطيني 2x carré وديما تندير موان 2x carré. انايا 2x مضروبه في جوج هي 4x وكندير الموان هنايا موان 4x تعطيني موان x موان 2. انايا شنو العدد اللي غنضرب في x باش نلقى موان x هو موان زان. موان زان مضروبه في x اللي هي موان x غادي نقلب الاشاره تعطيني بلس x. موان زان مضروبه في 2 هي موان 2 بلس 2 هي 0. دونك هذا كيساوي 2x موان 1 fois x plus 2 ديال limite lorsque x tend vers moins 2 ديال x plus 2 fois 2x moins 1 لا x plus 2. هنايا غنسامبليفي بلي تيعطينا 0 x plus 2 مشى غتبقى عندي moins 4 moins 1 اللي هي moins 5. هنايا ملي تيكون عندي بولينوم دو دوغري 2 راه بلا ما ندير هاد ليكواسيون راه هي تقريبا راه سي لا ميم شوز سي كيف فهمت 2x كاري بلس 3x موان 2 من تنرومبلاسي بموان 2 وكنلقى 0 يعني هذا كيتفاكتوريزا ب x بلس 2. تنشوف ديما تنقول شنو هو من تيكون عندي الدوغري 2 اتونسيون من تيكون عندي الدوغري 2 تنشوفها شنو هو العدد اللي غنضرب في x باش نلقى 2x كاري هي 2x وشنو هو العدد اللي غنضرب في جوج باش نلقى موان 2 هي موان 1 صافي دغيا كنلقاها. سينو الا بغيتو تفاكتوريزيوها بلا ميثود دلتا راه سي كوريكت.